بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أعزائنا متابعين قناتنا. اليوم راح نسوي لكم شربة التمر الهندي، شربة كلش طيب وراقي على طريقة المحلات، شربة صحي ومغذي ومفيد. راح نعطيكم أفكار صحية والطرق الصحيحة لعمله وتحضيره مثل المحلات المرطبات. أتمنى تتابعوني. ناخذ التمر الهندي من السوق ونبدي ناخذ منه الكمية اللي نحتاجها. لازم تفكفكيها حتى تنقع بشكل زين بالماء. هاي الكمية راح تعمل لي دولكة أو شاف. فكفكها، كل ما فكفكتيها أكثر راح تتفتح عندك وتذوب عندك أسرع. ونضيف لها كمية مناسبة من الماء بحيث إنه يغطيها. هسه راح نتركها عدة ساعات حتى تنقع بشكل جيد ويسهل عصرها. وهسه بعد ما نقعناه عدة ساعات، شوفوا هالصورة صار شكله ذاب التمر الهندي. هسه نبدي نصفيه. راح انزله بمصفي وابدي اصفيه. تحبين تصفيه بالمعلقة بهالصورة وتبدين تضيفين شوي شوي المي عليه الى ان يذوب عندي كل الموجود من المادة مالت التمر الهندي. واذا حسيتي مدى يذوب ما يتصفى بسهولة، ممكن ان تستعملين طريقة الايد، وهي بصراحة هي طريقة احسن. انزل المي شوي شوي، لان اذا حطيتي مي هواي راح يخرب من عندك الشربة، تصير مايات طعمه كلش خفيف. فانزل شوي شوي الماء واذوب واستمر الى ان احصل على نتيجة انه يبقى عندي الحب وحده، يبقى عندي بس البذور. فهذا يحتاج بعد شوية. بهالصورة حبايبي راح استمر اصفيه الى ان اصل على النتيجة اللي اريدها. شوفوا حبايبي هسه انتهينا من العصر، وصلنا الى انه خلصنا كل المادة اللي بيه من التمر وبقى عندي بس البذور. هسه ننتقل للخطوة الثانية. الخطوة الثانية هي انه احنا راح نحلي هسه العصير مالتنا حتى يكمل يكون جاهز. لو جبنا الشكر هسه وضفناه على العصير وذوبناه بيه، راح يحتاج كمية كلش هواية من الشكر حتى يبين بيه طعم الحلا، لانه هذا العصير حامض. فحتى اتخلص من هاي المشكلة اذوب الشكر بالمي وحده، وبعدين انزل عليه العصير مالتي. فطبعا كمية الشكر تبقى حسب الرغبة، انت تحطين وتذوقين الى ان تحصلين على الحلا اللي انت تريدين. يعني تحبيه حلو، تحبيه حلاته خفيفة، انت اللي تريدين. فممكن مثلا انا بالبداية احط معلقتين شكر او 3 واذوبها بكمية بسيطة من المي، وبعدين انزل عليه العصير حتى لا يصير عندي العصير خفيف. فاستمر بالتحريك الى ان يذوب عندي الشكر بشكل كلش جيد. بعد ما ذاب انزل عليه العصير مالتي. لو حبيتي تحلي بطريقة صحية وتسويه صحي 100%، ممكن تضيفي له دبس التمر أو عسل التمر بدال الشكر. راح يعطيه نتيجة صحية وطعم كلش طيب وقيمة غذائية أيضا عالية جدا، لأنه دبس التمر أو عصير التمر مادة مفيدة لفقر الدم وكلش مفيدة للصايم. هاي حبايبي عصير التمر الهندي صار جاهز، من أروع ما يكون، صحي ومغذي ومفيد بطريقة جدا سهلة ونظيفة وعلى إيدك وبأفكار صحية. إذا حبيتوا وصفاتنا لا تنسون تدعمونا بالاشتراكات واللايكات وشاركوا الفيديو حتى يستفيدوا من عند أصدقائكم وأحبابكم. وألف عافية عليكم.